منو حيصير مرجع بعد ما يتوفى السيد السيستاني؟ سؤال صعب، تعالوا ندور جواب. طالب الحوزة وبرحلته حتى يصير مرجع، وبعد ما يوصل لدرجة الاجتهاد ويمر بعدة مراحل علمية ودراسية مو مال دوخك بها، يوصل لمرحلة التسويق. بهالمرحلة وبعد ما يظهر الشخص كمرجع يصير إلى نوع من الدعم من قبل أصحاب الدرجات العلمية العالية، وتعتبر هاي المرحلة يا صديقي من أهم المراحل اللي تحدد شعبية المرجع وترشيحه كمرجع أعلى بعد وفاة المرجع الحالي. لا تنسى مرحلة التسويق، وخلونا نعرف منو هي أبرز الشخصيات اللي ممكن واحد منهم يصير مرجع بمكان السيستاني. الشخصية الأولى هو آية الله الشيخ هادي آل راضي، الشخصية الثانية هي آية الله الشيخ حسن الجواهري، الشخصية الثالثة والأبرز بينهم هو آية الله الشيخ باقر الإيرواني. وبما أنه الشيخ الإيرواني هو الشخصية الأبرز، فخلونا نعرف شنو اللي يميزه عن السيد السيستاني. أولا واللي يميز الإيرواني هو قربه من المجتمع وظهوره الإعلامي، بعكس السيستاني اللي يتميز بكونه نادر الظهور إعلاميا. ثانيا الإيرواني بعيد عن الجو الإيراني بحكم نشأته ودراسته في حوزة النجف، وهذا الشيء يخليه نوعا ما يوازن بالعلاقات ما بين النجف وقم، يعني كما قال السيد عراقي قح. الميزة الثالثة هي كثرة طلبة الإيرواني المتميزين بمحاضراته واللي يتجاوز عددهم المئات. وحتى تفهم ليش هي ميزة خليني أذكرك بمرحلة التسويق. كثرة الطلبة المتميزين تدل على كفاءة الإيرواني والاحتمالية العالية أن يصير بمكان السيستاني. وإذا تشوف هاي النقاط كلها خرط وتصفيط وماكو أي دليل، فممكن تروح بنفسك وتشوف المكتب اللي فتحه الشيخ الإيرواني بالنجف. وفتح المكتب يا خويني هو دليل شبه قاطع أنه الموضوع محسوم وهي مسألة وقت لا أكثر.